السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير، تكونوا بصحة جيدة واحوالكم طيبه. سمحوا لي البنات، ما قادراش نهضر الصراحه. عندنا في سيدي قاسم عندنا الحرارة شي تقريبا 50 درجه ديال الحراره. واللي ما كيعرفش سيدي قاسم، حيت كاين بزاف ناس ما كيعرفوهاش، هي جات بين مكناس وفاس وقريبه سيدي سليمان بزاف. هي جات الوسط، مع هي جات الوسط وجات لداخل. فاش نقول لكم، الحراره ديالها بصح. المهم ربي اللي عالم بينا، الديور طايبين، كل شيء طايب. اللي رابح واللي عايش مزيان هو اللي عنده ال clim، اما لا خرجتي برا، اش نقول لكم. حنا خرجنا برا، قنطنا في الدار البارح ملي جينا من عند العائله، قلنا اليوم نخرجوا نضربوا شي دويره. كنا غادي نمشيو للمولاي ادريس الزرهون، ما بقاش لينا الوقت. قلنا شنو غنديروا؟ ارا نمشيو نضربوا شي دويره اليوم في سيدي سليمان. ايوا قلنا ما كاين مشكل. المهم الدار شوية باردة كذا، تعشينا، درنا المدهوصه اولا الرفيسه، حيت حنايا عندنا كاين كيقول المدهوصه وكاين كيقول الرفيسه. المهم درنا الرفيسه نتوما مالين الخير، كلينا. قلنا اش غنديروا؟ نمشيو نخرجوا نضربوا كما قلت لكم شي دوره سيدي سليمان ونرجعوا في العشيه. ايوا ما نقول لكمش يا البنات، هو خرجنا ورا الزغب ديال راسك تيتشوط، وحق الله العظيم تشوط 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 ديال بصح تهلكت. انا ما مولفاش البنات كندير الفراره هكايا، دائما كندير الفراره على عنقي، ولكن راني ما قدرتش نهائيا، ما بقاش عندي الجهد باش نقدر نغطي هذا. لا اله الا الله، الله يجعل ربي يغفر لنا ويسمح لنا، ولكن راه الحراره. المهم جايين تنسولو مع اختكم، ما كايناش الطوموبيل، قلنا غادي نمشيو في الطاكسي. ايوا شدينا طاكسي من الدار حتى للمحطه. ايوا جينا للمحطه، ما نقول لكمش دبنا دبنا يا البنات. يلا دابا حنا ركبنا في واحد الطاكسي وغادي ان شاء الله نمشيو نضربوا شي دوره في مدينة سيدي سليمان، نشوفوا معنا مدينة سيدي سليمان، يعني نشوفوا هذا. وكاين معايا واحد المتتبعات ديالي حتى هما من مدينة سيدي سليمان، ندير لهم جولة في المدينة ديالهم وتفكروهم اللي ما هبطوش هذا العام. اللي ما هبطوش، انا كنهضر عليه اللي ما هبطوش، اما اللي هبط راه عايش مع راسو، راه مساري. الانسان اللي بغى يسافر يجي مرحبا و100,000 مرحبا. غير هو في المغرب كيسدوا مع 9، بامكان يعني المحلات وكل شيء تيسد مع 9، ولكن الانسان بامكانه انه يبقى يتمشى. هذا ما يفوتش ديك 10، حيت كيكونوا كيديروا صحاب البوليس. حيت انا وقف عليا الامن، قال لي اش هذا الوقت هذا اللي راكي خارجه فيه؟ حيت تقريبا ما كانش 9:45. قلت لي حنا عارفين، ولكن راه لا اله الا الله، راه الصهد والحرارة وهذا. قلت له حنايا اصلا من الجاليه، قالنا مرحبا بكم وكذا. وقلت لي سيدنا عطانا autorisation، عندنا ورقة التنقل وما الى ذلك. ففي الاخر قالنا مرحبا بكم ومشينا في حالتنا. هذا ما كان. المهم خليكم معايا حتى نوصلوا مدينة سيدي سليمان ان شاء الله بحول الله، وتشوفوا معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. خليتكم على خير. راني دايبه البنات، والله العظيم الا ما دايبه. محمد دايب، قال لي يا مسكين جادو ما طيب. الهام دايبه. لا، ما بقيناش كاين. هذه اختي الصغيره، هذه اختي الصغرى، راه عندها الماستر تبارك الله. مينا امينه، دبتي حييتي؟ الحمد لله. نزار مسكين. ولا حلاله حلاله. داب نزار. لا والله البنات لما راه كل شيء داب، وحق الله العظيم. هذا ماشي طاكسي اللي حنا غاديين فيه، هذه طوموبيله حنا غاديين فيها. ربي ورضات الوالدين ما كتبش لينا نمشيو بالطاكسي، مشينا في الطوموبيل. يلا البنات. المهم البنات وصلنا لمدينة سيدي سليمان. دابا حنايا في مرجان، كنا مشينا سولنا على واحد البقعة ارضية هنايا في سيدي سليمان. يكون خير ان شاء الله. من بعد ان شاء الله اذا كانت مكتبه شي حاجة غادي نشاركها معكم. المهم مرجان زوين، انا اول مرة كنجي ليه. المهم البنات غادي ندربكم معايا دويره في شنو سميتو، في هذا ديال المرجان ديال سيدي سليمان ان شاء الله بحول الله. زويون، اول مرة انا كنجي ليه. حنا قربنا للدخول المدرسية البنات، ناخذ الحموضة شي وحده. هادو كبارين، غناخذ ليه هادي. هادي اللي غناخذ محمد. هادي. عاشوره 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 يا البنات، عاشوره. عاشوره البنات دخلات. زوين زعما صراحة البنات. هنايا هذا المرجان هذا كبير بزاف ديال سيدي سليمان، انا اول مرة كنجي ليه، ما كنتش عارفاه كبير وهذا الحجم هذا، هذا الكبر هذا. زعما زوين هذا الشيء هذا. دابا غادي نضربوا شي دويره. كاين هنايا خيام، كاين داكشي واعر. ثم البنات هنا المعانات زوينين. You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down, down. Yeah, you just always been the type to rush things. You just always been the type that can't wait. You just always been the type that can't wait for me. It's been a mess and I'm trying to dial back. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want. المهم البنات، سالينا من مرجان، خرجنا جينا لواحد القهوة زويونه فيها la piscine هنايا سيدي سليمان. كما قلت لكم، سيدي سليمان صراحة عرفتي شحال مده وسنين ما مشيت ليش، عرفتي ما نقدرش نقول لكم شي 20 عام تقريبا ما مشيتش ليه، ما شفتوش كيفاش داير. المهم انا بقى التليفون غيخوى ليا، فيه يمكن شي 6% ولا 7%. الا تقطع التليفون يعني حتى للدار ان شاء الله نكمل معكم الفيديو. المهم غنبقى نهضر معكم حتى يطفى التليفون، هذا ما كان. I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around with me. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down, down. I know that you like it. Yeah. I know that you, I know. You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you. عرفتوا البنات، هاد العشية كاملة اللي دوزناها ضحك ولعب وتريقيل ما نقول لكمش، ولكن في الاخر كلشي تضرب لينا في الزيرو. وصلت البنات 7:30، قلنا غادي نمشيو نخرجوا نمشيو للمحطه. المهم وصلنا للمحطه مع 8، محطة ديال الطاكسيات، ما لقيناش الطاكسيات نهائيا اللي غيرجعونا سيدي قاسم وما كاينينش، والقتله والدم كتسيل. قلنا شنو غنديرو؟ غنمشيو ناخدو ال train باش نهبطو سيدي قاسم. ملي مشينا لل train لقينا جوج مصيبات عاوتاني. ال train اللي غادا تجي من قنيطره لسيدي قاسم، يعني سيدي سليمان حتى سيدي قاسم، كاين مشكله. شنو هو المشكل اللي كاين؟ هو ان ال TGV وقع فيه شي مشكل، قال لك تقطع شي كابلي ولا ما نعرف شنو تقطع فيه، جلسوا تيصلحوه تقريبا شي 3 الساعات. قولي ما جات train حتى ل 12:30 ما وصلنا لسيدي قاسم، قولي حتى ل1 عاد وصلنا لسيدي قاسم والله العظيم. وعاد درنا هاد السفه هذه اللي كتشوفوا فيها. زعما شنقول لكم، تسخسيخه، ولكن درنا السفه، تعشينا وهذاك الشيء كامل. والله لقينا كنعاودوا، في الاول طلع لينا الدم، ولكن في الاخر بقينا غير تنعاودوا وكنضحكوا. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تنساونيش من les likes، من les commentaires ديالكم، وشكرا.